خوتي كامل سمعتوا بالحكاية هذيك تاع جيسيكا اللي كلاها حوت الاوركا، وهذا فيديو للناس اللي تقلقوا على جيسيكا وكانوا يبكوا عليها وديروا السمين وحدهم. جيت باش نقول لكم باللي جيسيكا ما ماتتش، خلاص دوكا ريحت ما راكش مقلق. يعني خوتي انا والله تاني كنت نبكي عليها غاضتني على بالك. جيت يا l'équipe باش نقول لكم بلي هذه جيسيكا ماكش كامل منها، والحوت اللي كلاها ما كاش منه، البلاصة اللي كانوا فيها ما كاش منها، هذه كامل خدامها الذكاء الاصطناعي. وانا يا خوتي واحد من العباد اللي امنوا هذه العفسة، وقعد نبعث les vidéos صحابي la famille نقول لهم ما نزيدوش نروحوا للبحر، يا كنا الاوركا يا جدا. هذه هي تسمى ماشي واش تشوفوا تامنوا، ماشي واش تشوفوا تامنوا، افهم. وهذا الفيديو درتو spécial هذوك العباد اللي يقول لك الفيديو راه عندي روح privé ونحكم واحد فيكم غير نقطعوا يا جدك. بعثت ل 50 واحد فيكم، واحد فيكم ما répond عليا، واحد فيكم ما حلبني ريقل. هذا message للذكاء الاصطناعي تاعي، تقول لك الذكاء الاصطناعي ربي يهديك، باش دير كيما هادو العفايس، ماشي دير كيما هادو العفايس، خاطش العباد يامنوا، بعد كي يامنوا راك توصل. هذه هي. وثاني جيسي كنقول لك تي تاني ما تزيديش تلعبي مع الحوت، الحوت واعر بالك ياكلك في الصح. هذه هي جيسيكا كاينه منها يعني تعرف.